هذا بالك يعني واضحه صار بفلوس الورقه هكا عندي والبيت عندي. لا لا، خذيت الورقه اللي حاجتها. تشوف ال chèque volant اللي صحت تو. طلبنا منه حاجة عادية جدا، ورقة صحتها أمي، أعطينا نشوفوها، فيها شي حاجة هذي؟ لو كان الأمور سليمة والعملية سليمة ما هو يمدلك ال chèque volant متاعك، من حقك. لاحظوا مليح رد الفعل متاعه وهيجانه والإرباك اللي صار له. صحتي يا صحتي. هاتوا هاتوا، سامحني، نحب نشوف. لا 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 لا، انا ولدها نحب نشوفه، انا ولدها نحب نشوفه. لا لا، فلوسها ça va، اعطينا نشوف ال chèque volant. يعيش يعيش خويا، ال chèque volant. لا، من غير ما تعيط، من غير ما تعيط، ال chèque volant نحب نشوفوه. ما هو قال شوفوا، المفروض يمد ال chèque volant بعد الممانعة هذيك الكل. شوفوه ترى باش يمد ال chèque volant والا لا. الشيك. لا، قديه هو هذا؟ عايش خويا. شويه خويا، قديه؟ يا ولدي، اعطيني ال chèque volant نتاعي، شي يهمك في جد والديهم قداش؟ ما قلت مريقل بكري، ما هم مريقلين، امورهم واضحه، اعطيني chèque volant. chèque volant. عيطتش يا ودي، فلوسها قديه يا شويه؟ قالت الشيك. نعاود شوف. يهديك، ما تشوف شيء، ما تشوف شيء، ما تشوف شيء، ما تشوفش، ما تعيط. هو علاش مستميت مستميت ومتمسك باسترجاع المبلغ المالي اللي عند امي اللي هو 800 دينار، باش يزلق فيه المبلغ اللي سرقه؟ هذا حرمناه منه، ما خليناهش، ما عطيناهش حبل النجاة نتاعو. لكن حتى لو نجح انه يزلق المبلغ اللي سرقه، تبقى ديما التساؤل: هي طلبت 800، علاش انت عطيتها اكثر من 800؟ تعيطش، لا لا لا، ما تعيطش. يهديك ربي. ال chèque volant نحب يا نشوفه. ولدي، عاود مفتاح، عاود. أعطيني. عاود مفتاح، عاود مفتاح مفتاح. في نهاية الأمر رضخ وأعطاني ال chèque volant اللي ما فيهش 800 كما طلبت أمي، وإنما فيه 832 دينار. إذا إشكالية توا ولات ال chèque volant فيه 832 مخالف لطلبته أمي. برا نقولوا طلبت 832، علاش خذات 800 دينار أكاهو؟ عاود مفتاحها هي، عاود مفتاحها هي، فلوسها فلوسها هي. يا أخي، شنو هي الفلوس هذية؟ أخي، مش عطيتها منذ قليل فلوسها وقلت لها مريقل وكنا ماشيين؟ يا أخي، باش تقعد ترشق علينا في الفلوس؟ وكيفاش عرفت انه ناقص 32؟ تو انت عندك شويه حبيت تسترجع الفلوس اللي عطيتهم لها، خاطر عندك قناعه انه ثم غلطه، حبيت تسترجع الفلوس وتعاود تعمل حساباتك باش تعرف الفرق. فجاه من غير ما تسترجع الفلوس عرفت انه ناقصها 32 دينار بالضبط. يعطيك الصح. الفلوس هذوكم خبيهم عنده، كان ناوي يحطهم في جيبه، ولكن لما نحن شادين صحيح في ال chèque volant حب يسترجع المبلغ اللي سلمه باش يخبي بين طياته اك 32 دينار، يزلقهم مع 800 ويرجعهم لك هاكا. ولا ثم تطابق ما بين محتوى ال chèque volant وما تسلمته امي. فلوسها هي تو هكا، تو حاجه ما عادش معصب. هي هاو فلوسي، حاجه chèque volant قعدوا توا، فلوس توا قعدوا قد قد، فلوس توا قعدوا قد قد. ايوه. بي سامحني. إيه اسمع، تو هما انا خليت لها فلوسها 8 صحاح. بي علاش 832 مكتوبه؟ اي 832 اي، خاطر مش خليونا chèque volant. فماش، لا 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 لا، مش خليو، هي طلبت 800، سحبت لها 832. اي، نعطيوها chèque volant نتاعها اخويا. انت طبعا chef d'agence، chef d'agence. أنا متأكد أن المجرم هذايا متعود على الجريمة متاعه منذ 2007، تاريخ وفاة والدي الله يرحمه، وقت اللي ولات أمي تاخذ في الشهرية متاع بابا. أنا عندي extrait كان متاع عامين التالي كهو، لكن باش نعاود باش نرجع للبوسطة ونستخرج extrait، ما نعرفش كان يعطيوني 10 سنين، 20 سنة، باش نزيد نتأكد. أما مبدئيا قدامنا متاع 2024 و 2025. شوف هوني، ومتأكد راهو هوني ثم colonne أخرى على اليسار، عمود آخر على اليسار فيه المركز البريد. أنا تأكدت إنه هذوما من نفس المركز البريد المعني بالأمر. ما نجمش نوريكم غادي باش ما نشوهش مركز البريد وما ندخلش تحت طائلة المتابعة القضائية. أنا قلت أحد مراكز البريد في ولاية بن عروس. إذن في نفس مركز البريد هذايا وعلى الأرجح نفس الموظف. شوف أمي معناتها عمرها حاليا 87 سنة، أرجع عامين التالي يعني 85 سنة، تمشي وتطالب بسحب قداش؟ 967 دينار. هذيك على الأقل 67 دينار في كرشو. هذا إذا مش أمي طلبت 500 وسحب هو 967، ها؟ على الأقل 67 دينار في كرشو، على الأقل 57 دينار في كرشو. على الاقل 67 دينار في كرش، وعلى الاقل 67 دينار في كرش، وعلى الاقل 40 دينار. احتمال كبير تكون امي طلبت 900 كهو مثلا، وهو يقوم يخرج 1,040,000، يحط 140 دينار في كرشه، على الاقل 37 دينار في كرشه. راي امي ما تخرج كان مضاعفات 100، des multiples de 100، 800، 900، 1,500,000، 2 ملايين. شنو هذه؟ هذه شنو؟ 1,037,000. هذا كل على الاقل 37 دينار في كرشو، هذه على الاقل 44 دينار في كرشو، على الاقل 43 دينار في كرشو، وقيد على ال chiffre rond. الله يهلكو. الجريمة هذه، التحيل على أموال الحرفاء والاستيلاء على أموال الحرفاء، لو يعملها مع 10 حرفاء فقط يوميا ويواظب على ذلك عام كامل، تأكدوا أنه يجمع أكثر من 100 مليون. إيه نعم، بعد مرور سنة واحدة يجمع أكثر من 100 مليون. إلى جميع المواطنين، ما تصححش على مطبوعة فارغة ما فيهاش المبلغ. اكتب المبلغ بيديك ولا هز واحد من أقاربك يكتب المبلغ ومن بعد صحح. اثنين، إلى جميع المواطنين، اعملوا des extraits باش تقارنوا المبلغ اللي سحبتوه انتوما وتنقلتوا للبوسطة باش تسحبوه وتقارنوه بالشيء المكتوب. ثلاثة، إلى التفقدية العامة للبريد التونسي، الرجاء التدخل سريعا لإيقاف هذا المجرم السارق اللص الحقير الذي يشوه أعوان البريد الذين يمثل الشرفاء من بينهم 99.99%، والذين يقدمون خدمات جليلة جدا للمواطنين، للأرامل، للمتقاعدين، للطلبة، للتلامذة، وعن عودة مدرسية وباش تكون عليهم أعباء كبيرة جدا. نحن نحييهم جميعا ونشد على أيديهم، ولكن هذه القلة القليلة من المفسدين يجب التصدي لهم في أسرع وقت.